رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والبلد طيب يخرج نباته بإذنه والبلد طيب يخرج نباته بإذنه وجات كل للودود سمدي ذا خدمة للمصطفى محمد وجات كل للودود سمدي ذا خدمة للمصطفى محمد الحمد وشكر معا لله على نبي ولد عبد الله لله بذكر الحكيم أنخلق مع النبي ولد عبد المطلب بدد لي شمل عدو عاشم ربي بجاه المصطفى ابن عاشم لي جاد ربي بنوال خد أنام بالمنتخى المختار من عبد منام دعاء استجاب بالمخفي ربي بالمختار من خسين أسأله نيل المنى بالسلام ولا غرور بنبي ابن كلاب ليجد بخير وكفني مدر ربي بجاه المجتبى ابن مر فإن فؤادي برود سابي لي أبدا بالمنتخى ابن كعبي يا الله يا ذا العرش والكرسي سل بتسليم على علوي يا رب سغلي جملة المطالب بلا حساب بنبي ابن غالب يا رب سغلي جملة المطالب بلا حساب بالنبي ابن غالب بديع سخر لي كل شهري وكل يوم بالنبي ابن فعري يا خير ناصر وخير مالك انصر وملكني بابن مالك حبيبتي وعزتي وندري كونك لي فليكن بالندر رد للغداء وليهب جنانا بالمنتخى المختار من كنانا جلي بما بأنير خيمة وخيرها بمن أدى خسيمة نجي جنابي بالجوار مشركا ومشرك بالمصطفى ابن مدركا بارك لي اللهم في خياسي بمن جعلته ديا إلياس انصر جنابي عند شير وخدر ولك خربني بجاه ابن مدر تفضل علي ربي أن أصار فيك وخير ورا نور النسار هديتي يا خيرات خدوة أنجز للوعد بأفضل المعاد وأفضل فضلا إلى الجنان يرفع كل بنبي مغال أكرم رب العرش ذا نورين ووالدا شفتين في الدارين زبط صحابة النبي الأتخياب على رضوان مجرى الأسخياب نفع لغين من له خيسوم مع العدا فجند معظوم رفع أهل بدر الإسلام وزغزغ الفجار والسلام باء بما يسوء الخناس وشر من له أنا خناس بان لنا توحيد والفقه معا تصوف بمن عدانا خمع
هدية الله الودود سمد أبغيت حياتي بنبي محمد هدية الله الودود سمد أبغيت حياتي بنبي محمد هدية الله الودود سمد أبغيت حياتي بنبي محمد بسم الله الرحمن الرحيم وجعل الأكرم في سلاسة ما أخجل الربع والثلاثة وجعل الأكرم في سلاسة ما أخجل الربع والثلاثة الحمد لله على الكتاب المسحب الكون والعتاب لا تعالى وعلى ختابي وشاخ للمواهب الأختاب بارك لي اللهم في جملة ما لأقدره في أبد بالمقتمى لي وهب ذكرك الحكيم فهب لي التقديم والتحكيم دعا الذي آتيتني من المنن إلى شكور لك في دار المنن أكرمت ضيفك القريب والسلام وأبلغ شكرك في دار السلام أكرمت عيديك العزيز يا سلام فهب لي شكرك في دار السلام له وهبت ما كفى الخطوبة فشغله فوق الرجاء توبا أي بفضلك العظيم كله وإن كثيرا ليس فضلا ذلا يا الله يا أكرم يا ودود أنت لي المقوذ والمودود يا بر يا رحيم إنك الأحد إلي من سواك يا خير محب بعتني تقبل مماتي اليوم وسرمدا خن الأذى واللوم يا من له الخلق مع الأمور يا أرادين والوزير والأمير حر لي الوقت لي تكليا إلى الاختيار والتقي أشانيا جئت لي بعصم والخير عافيا وأن حياتي زاد يمن شافيا نافع هب لي نفع من خير الدرر وسرمدا جئت لي بمخجل الدرر بديع هب لي بجاه المصطفى سل علي بسلام يصطفى إكرام ذي الجلال والإكرام الود والفوز بالانصرام تواب يا غفور يا غفور يا من به يليس لي كفور